السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أبدأ بالسؤال الأول من طرف سامي، يقول أني بدي لم شمل الأخت متزوجة هي وزوجها، بس ليس لديها أولاد. هل ممكن أن أقدم في هذه الأيام؟ عندي الجنسية الأمريكية. إذا ممكن لكم التقديم، ليس هناك من مشكل. رغم أن الأخت ليس لديها أبناء وتريد أن تقدم لها وللزوج، فهذا لا يمنع. أكيد التقديم سبق لنا أن وضحنا عن كيفية تقديم لم شمل الإخوة فئة F4 إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هذا كله أكيد سوف تجده عبر القناة. ممكن أن تقوم بالعودة إلى برامج عبر القناة وضحنا فيها كل ما يتعلق بلم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. إذن كما تفضلتم، أنتم لديكم الجنسية الأمريكية، يخول لكم قانون الهجرة الأمريكي. سواء الأخت لديها أبناء أو ليس لديها أبناء، ممكن أن تقدموا لها، ليس هناك من مشكل. وأكيد أنتم تريدون معرفة هل ممكن أن تقدموا في هذه الأيام. نعم ممكن لكم. أكيد بالنسبة لمصالح الهجرة بالولايات المتحدة تشتغل بشكل منظم، ليس هناك من مشكل. لا بأس أن توضحوا لنا جنسيتكم، من أي بلد أنتم، وكذلك الولاية التي أنتم تقيمون فيها. وإن شاء الله لا تنسوا أن توضحوا لنا وضعكم المعيشي بأمريكا لكي نفيدكم أكيد بما هو مهم تشتغلوا عليه مستقبلا، لكي تتم أمور لم شمل الأخت والزوج في أحسن الظروف والأحوال. وبالتوفيق ومرحبا بك. أنتقل للأخ ياسر، يقول المرجو متابعة القضية، أي الدعوة المرفوعة ضد الرئيس ترامب وإفادتنا بنتيجتها. وتحياتي لك وتحية خالصة لك أخ ياسر. إذا بالنسبة للنقاط التي تفضلت بها أخي الكريم، أنتم تريدون إن شاء الله أن نزودكم يعني بالمستجدات المتعلقة بالقضية أو الدعوة المرفوعة ضد قرار ترامب والمتعلقة بتعليق إصدار تأشيرات إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد على تأشيرات الهجرة. أكيد أخي الكريم، سبق لي أنني قمت يعني بتنزيل برامج عبر القناة منذ أيام قليلة، طرحت فيها المستجدات، وأكيد سوف أطرح مستجدات أخرى، وأتمنى أن تكون في الموعد. وتشكر على التعليق المحترم ومرحبا بك. أنتقل للأخت زكية حواري، تقول مشاهدة كاملة. تشكري الأخت زكية، أنت من المتابعات الوفيات للقناة، متمنيا لك التوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أسامة الحداد، يقول ديفي 27. إذن استنتجت من سؤال الأخ أسامة الحداد بأنه لديه تساؤل، هل من جديد يتعلق بالديفي 27؟ ليس هناك من مستجدات. وهنا نؤكد عن متى ممكن إعلان يعني التقديم أو التسجيل في القرعة الأمريكية سنة 2027. نؤكد ليس هناك من إعلان عن التوقيت المحدد للتقديم على القرعة الأمريكية لسنة 2027، بحكم أن هناك إجراءات تشتغل عليها وزارة الخارجية الأمريكية وقانون الهجرة الأمريكي، والمتعلق بتعليق إصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة، من ضمنها المتعلقة بالقرعة الأمريكية وتأشيرات أخرى كلم شمل عائلي إلى غير ذلك. إذن عندما سوف نتوصل بأيها مستجد متعلق بالديفي 27، إن شاء الله سوف أوافيكم به أول بأول، وأتمنى أن تكون في الموعد ومرحبا بك. ننتقل إلى السؤال الآخر من طرف حياة، هل ممكن أن تتحدث لنا عن لم شمل العائلي للإخوة الأشقاء؟ إذن الأخت الكريمة أو الأخ الكريم، سبق
لنا أن وضحنا نقاط مهمة عبر القناة المتعلقة بلم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أكيد F4 فئة F4 ممكن العودة إلى هذا البرنامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر، وأعدكم بأنني سوف أسلط الضوء عن لم شمل الإخوة الأشقاء عبر القناة، وأتمنى أن تكونوا في الموعد، متمنيا لكم التوفيق. أنتقل إلى سؤال آخر من طرف أخت حياة، تقول: شكرا يا أخي، أقسم بالله أني أحبكم في الله، وأريد أن أسأل من فضلك، أخي لديه الجنسية الأمريكية وعمري 17 سنة، يريد أن يدفع لي، ولكن قال إن الموقع الذي سيدفع لي فيه مغلق حاليا. أرجوك تحدث عن هذا المشكل، هل الموقع مغلوق أو نحن من نواجه هذا المشكل فقط؟ إذا نؤكد لكي تطمئنوا، التقديم على لم شمل عائلي بالولايات المتحدة هو مستمر، ليس هناك من مشكل. نعم، هناك تشديد أو تعطيل أو تأخير متعلق بإعادة النظر فيما يخص تأشيرات لم الشمل العائلي، وكذلك التأشيرات المتعلقة بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا بالنسبة لمصالح الهجرة بأمريكا، هي تستقبل كل من يريدون التقديم على لم شمل لعائلتهم، وليس هناك من مشكل. نعيد من جديد، بالنسبة للتقديم على طلب لم شمل بالولايات المتحدة هو ساري المفعول، ليس هناك من توقيف، فقط هناك إجراءات سبق لنا أن وضحنا نقاط مهمة عنها، وهي تعود للقرار العائد للرئيس دونالد ترامب فيما يتعلق بتعليق إصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هذا للتأكيد. وأكيد بالنسبة لتقديم طلبات الهجرة في أمريكا هي مستمرة، ليس هناك من توقيف لها، هناك بعض التأخير. وأكيد بالنسبة للمعاملات المقدمة سابقا كذلك هي سارية المفعول، ليس هناك من مشكل. بالنسبة للمقابلات والمواعيد المحددة والمجدولة هي سارية المفعول. دراسة الملفات كذلك هي سارية المفعول، فقط هناك تشديد وكذلك تحقيق وتحري على كل ما يتعلق بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهذا أكيد ساري المفعول. وسبق لنا أن وضحنا هذه النقاط عبر القناة. ممكن العودة إلى القرار العائد للرئيس دونالد ترامب، وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر، متمنيا لكم التوفيق. انتقل الأخ عمر أيت الخدي، يقول: شكرا جزيلا أستاذ جلال، السؤال حول مصير المواعيد المتعلقة بالقرعة الأمريكية لسنة 2026، وشكرا على العفو. إذا عمر أيت الخدي، بالنسبة لتعليق إصدار تأشيرات الهجرة أكيد يشمل كذلك القرعة الأمريكية، هذا للتأكيد. وبالنسبة للمواعيد والمقابلات هناك تعطيل وهناك تأخير، ورغم أننا سنفرض بأن الموعد يمر بالوقت المجدول له، فصاحب هذا الملف سواء مهاجر عبر القرى الأمريكية أو مهاجر عبر التأشيرات الأخرى سواء لم شمل عائلي إلى غير ذلك، فهنا التأشيرة لا تمنح للذين هم مجدولة مقابلتهم بتاريخها، فقط هناك إجراءات يشتغل عليها من طرف السفارات الممثلة لوزارة الخارجية الأمريكية ما بعد الإجراء الذي مر فيه المعنيين بالأمر. ثم عندما تتحقق السفارة الأمريكية من دراسة وكذلك التحري على هذا الملف، أكيد ممكن للمعني بهذا الملف أنه يتحصل على الفيزا، هذا ما بعد إجراءات أو أنه مر بإجراءات الموعد والمقابلة. لهذا هناك تعطيل وتأخير فيما يخص المواعيد والمقابلات، وهذا أكيد عائد لقرار ترامب والمتعلق بتعليق إصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ومصير المواعيد المتعلقة بالديفي 26 نستبشر فيها خيرا، فقط عندما سوف نتوصل بالمستجد المهم الذي يبحث عليه الإخوة إن شاء الله سنقوم بإدراجه، وسوف نسلط فيه الضوء
هذا عبر القناة. أتمنى أخي عمر أيت الخدي أن يكون يعني الجواب واضح، واعلم بأنه ليست القرعة الأمريكية وحدها من تعاني الأمر، بل كذلك هناك تأشيرات أخرى متعلقة بفيز الهجرة، سواء لم شمل عائلي، تأشيرات المتعلقة بالاستثمار والعمل. كل هذه التأشيرات يشملها قرار ترامب والمتعلق بتعليق إصدار تأشيرات الهجرة، وهذا قرار تنفيذي مؤقت ليس إلا، وإن شاء الله ممكن أن الأمور مستقبلا تتحسن وتعود الإجراءات إلى مسارها الطبيعي، وهذا هو ما نتمناه. متمنيا لك أخي عمر أيت الخدي التوفيق ومرحبا بك. إلى السؤال من طرف اش اف اي ام تقول أو يقول: السلام عليكم، أنا من فئة قاصرين تحت 21 سنة، لكن صار لي 3 سنوات ووصلت معاملتي للنهاية، لكن لحد الآن ما حددوا لي موعد في السفارة الأمريكية. وأيضا هل أنا محظور حتى ينفك الحظر أو يبقى منتظر أو أموري تمشي تمام؟ إذا لدي سؤال لكم: هل أنتم مقدم لكم من طرف الأب أم مقدم لكم من طرف الأم؟ نقطة كذلك مهمة: الولاية التي تم فيها التقديم، وهل كلفتم محامي للسهر على الملف؟ إذا ونقطة كذلك مهمة: إذا أردتم معرفة هل أنتم من ضمن الدول التي تم حظر مواطنها من الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بنعم أو لا، لازم أن توضحوا لنا جنسيتكم. عندما سوف توضح لي جنسيتك سوف أجيبك بالواضح أكثر وأكثر. نريد أن نعرف بالنسبة للتقديم، متى تم تقديم طلبكم، الولاية التي تم فيها التقديم، وإن شاء الله ممكن أننا سوف نجيبك في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل. ضروري ومؤكد توضحوا لنا هل كلفتم محامي للسهر على الملف أم أن الأب أو الأم هم الذين قدموا يعني المعاملة لدى مصالح الهجرة لوحدهم بدون الاستعانة بمحامي. وكذلك لا تنسوا أن توضحوا لنا الجنسية، وإن شاء الله سوف نجيبكم في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل، وبالتوفيق ومرحبا بك. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.